جبرين داغمه هنصتن حويتن تግራይ بزبل مرح حساب كلاو مخفال جبري 2018 19 عام تمرت ابي كتما مقلك في الكتما قدامي ويانه ابي استبسرلو وان استرخبا وانا دايركتور بعل مزل معاتو تግራይ دكتور محرت بينا لوم زبن زكب جبري نتግራይ بزلو ترجم ترايو ابي غزيو كاكب يقبايلن نايلومي عامت نخفلو جبري ترى مخفال جبري زي كونس نهلونا تግራይ بزلو ربحا بونه تردينا سوانا ازي علت زخونكم جبر مخفال زتدالوكم ملا خفلت جبرن محورسبن نقدن ازمدب زي المعوات زتوسنا فتحاوي تمطاطانا جبري اب مكاب بوانكم نخطقفلو قبوكم كتوازون بعل مازل معاتوت كل تግራይ ملأختو يمحلالف زكب جبري تግራይን ህዝባን ዘንጸላልዎም ሓደጋ ህልውና ኣብ ግምት እትዩ ብቕኒት መብራኽ ዓርሰ ምርኮሳ ትግራይ ካይድ ከም ዘሎ ዝገለጹ ድማ ከንቲባ ከተማ መቐለ ኣይተ ሃይላይ አረጋዊ እዮም ውሽጣዊ ዓቕምና ምጥንኻርን ምሕያልን ኣገዳሲ ስለዝኾነ ናይሎም ግብሪ እንእኮ ብመነጽር ሃለዋትን ድሕነትን ህዝቢ ትግራይና ረኣና ናቐነና ኢና ናይሎም ሃፍትን እንእኮ ንህዝቢ ትግራይ كابت حزق تيمو زلونا هلونا حدقة كوصو يخلدو يخلن بزبل منتصر بتو الرأي نسون بتو أنفت نسوني وانا محداريك في الكتما قدامي ويانا ايتا هايلاي قبر قرقسن اتحاواري كيد سراح اتاخاخبا اتوتن كتتلن تاك في الكتما ايتي يوهنس حدقون ابتاك في الكتما زلونا قادو زخفلوه قبر عوت كخون فتحون سلطنا وهابا قلقلوت مخفال قبر تزرقيحو يسرح كم زلو ارديوم هلو كنتات بقبوق بمردا وشتاو عقمنا أحيلنا خمسرحن ما هتهزب تقرأي دم عود كونن كأتينا يزلنا تجمع زوج عرس مركوس مناطن يدلي كفالاي قبر في الخطبنا لما جزيل لنا انتبدا خفل بزجات عمي سوعي تيغرد ارمي زو مخفت برنامج مدلاونا مدرخات الساليتنا إنا مستنقراي محبرسات تقبر تايك مثل اللو عم زخفلو قبري لنزون تثبيت كجبر يجبون قلقالة وهوانا كل صراحتنا بسيستمنا نقلقل وشتنا بانكي تغيروا له سو من قلت عخير له أو حدا مسكوت قلقالو زرخ ولو عدلون سلازلو نسيت طبعا توانا رديت جن هذا تخفل زلا جبري مع اللي أنا منتها يا زبل كله تردادي يو نفس رحاتنا زلنا جبري نعبيت عدي جبون والسان نيزول دما خفلت جبري بركحنا قاعدون كراين انتخونو استتمنى لهم جبري بمنصر هلو كونتات تجراي ريوم يخفلو كم زلو يوم زقلصوم عمت ملو دم زي تخفل سرحتني من قست خم زلو أنا بوعلي بولك يردني كل جزء عد خاكو عد خايا حفتنا يتجراي تأيي تلكم جبريو تجبره حزون تقام مخان فريتنا نسزلنا يخونه تاتون ناي دحننا قداس لزخونه أمينا لكن خفل خمسة لنا إيه عبرتك هزل أنا خفال جبري أبي جزء خفلن من قست استعكب جبري أبي استحسب العلامة قلتيف بموعل تربح أن تزبيك الرجاجس عندما اتهم خفلت جبري يسوعهم تمنقص خال تلمت تلمي أو ساعات كبرت من المعات صرشي أو أنت تخفل خيي أو اشتاتي ده هزو إلى الدارات مولي إنها تسوي خفل صراحة اللي جنا خافوا لطن من قسلنا تحبر تصف حلي وتصاو سلام خوينو لك صرح زي سوسو زل جوري فتحوا خوينو سوسيو أو جبوا مع اللي خويل دما ما لقيه معلنا